حياتك فريال؟ كنت نشتغل لكن دابا لا، ما ندير والو. ما ديري والو، وما كتكمي ما كتشربي ما عندك حتى بليه؟ لا يا خويا، لا لا. الصلاة كتصلي شوية؟ كنصلي شوية وان شاء الله ربي يهديني، والله ننتظروا الهداية ان شاء الله. يا ربي امين. هاد السيد اللي باغا تزوجي به ضروري خصو يكون تونسي؟ مغربي. ياه. اه والله. شتي الترتيب ديال الفيفا اش كيدير؟ كيفاش؟ زعما شرف لينا حنا كرجال مغاربة، يعني التونسيات تبغي انا اصدقائي كاملين من المغرب، انا كنعرف هذوك يعني ان شاء الله في هذا العام انا باش نهود للمغرب، كنهضر مغربي مزيان زاد. ما شاء الله. والله الا انا كرجل مغربي يشرفني مرأة تونسية حرة تبغي رجل مغربي في الزواج، شرف لينا هذا، شرف والله. الحقيقة أنا شفت منهم كل الخير والله العظيم، سواء نساء المغرب أو رجال المغرب، ربي يحفظهم، ربي يعمر لهم دار قسما بالله. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، ما شاء الله. واخا شحال خصو يكون في عمره ما بين وبين؟ يكون في 30 إلى 35. ما بين 30 35. وشنو المواصفات اللي تبغي في هذا الراجل؟ بصح يكون زوين، اكيد يكون شوية زوين، ويكون واعي في عقله، يعرف كيفاش يتصرف، يعرف كيفاش يهدر، انسان مسؤول زاده. انسان مسؤول. مسؤول هاكاك. واخا بلاتي نشوف واحد السيد هنايا. هذا مالو خشان فينا قنوفتو. هبط الله يعطيك فيها الحبوب ان شاء الله وبوشويكه. السيدة راه تتقلب على شي راجل ما بين 30 عام و 35 عام. شكون اللي مهتم؟ بلاتي نشوف هذا السيد هذا اللي مهتم بها يكتب. يلا اللي مهتم بهذه السيدة تونسية باغا شي رجل مغربي، هي بغات تزوج رجل مغربي ما بين 8 ما بين نشوف هذا السيد 30 سنة، ما بين 30 و 32. ايه مزيان. يلا شكون اللي مهتم بها وعنده ما بين 30 و 32؟ يكون مغربي ما بين 30 عام 32 عام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شحال في عمرك خويا؟ في عمري 30 سنة. دير الكاميرا دير. مرحبا، عطيني دقيقة نلبس حوايجي اخي الفقيه. فين ساكن انت؟ انا ساكن، ما بغيتش نقول فين ساكن، ولكني مغربي. ساكن في التشيك؟ لا ماشي في التشيك اخي الفقيه. يلا ماشي مشكل، دير الكاميرا ديالك. المهم انك مغربي. جهاد، شكرا جهاد. السلام عليكم. السلام عليكم. اسميتك خويا؟ كي داير؟ بخير هانيه. الله يحفظ. سميتك؟ انا سميتي عز الدين. عز الدين، شحال في عمرك؟ في عمري 30 سنة. تبارك الله. فين ساكن؟ الله يبارك في عمرك اخويا معاذ. قول لي، فايت مزوج؟ لا. هكاك. اشنو تدير في حياتك؟ خدام. خدام فاش؟ ماشي بالضروري نقول فاش خدام اخي معاذ، ولا ضروري نقول فاش خدام. ضروري. ضروري. يعني عندي خدمة ديالي وما كنبغيش ما بغيتش نقولها في ال live. اشنو تدير؟ شي حاجة حرام؟ لا، حاشا، واش نديرو شي حاجة تغضب الله سبحانه وتعالى؟ هو عادي، قول عادي. مرحبا، عندي شندير خدمة ديالي وخدام مع واحد الناس في restaurant، كندير e-commerce، يعني digital marketing. هاكاك. ياك ما ما بغيتش كتكمي، كتشرب، كدير شي بليه؟ صراحة تنكمي. حشيش؟ لا، تنكمي الكار. واش انت ثقيل هكا في الهضرة ولا؟ لا، انا هكا داير. مهدن؟ انا دمي بارد اخي معاذ. مزيان، احسن حاجة. كتصلي ولا ما كتصليش؟ الله يقبلنا نصليو اخي معاذ، ما تنصليوش. واخا، تفضل هضر مع السيد. الله. السلام. مرحبا اختي، السلام عليكم. مرحبا احلى بك تحية الناس خويا. احيا الله احلى يحفظك تحية الناس. خويا. من نحبكم وين انت برشا. اصلا من المغرب؟ من اي منطقة انا في من المغرب. انا إيه، انت من من المغرب شمال من اي جنوب. منطقة؟ من شمال جنوب. الجنوب. إيه، حقيقة ما عنديش راه على ناس فكرة المغرب شمال ما الجنوب. عرفوش شمال الجنوب في بلاد. لا، ايه، شنو العمل ديالك؟ راني قلت له العمل ديالي. إيه، صح. سي الفقيه، واش باش نقول لك الحقيقة؟ عندك أسئلة باغي تسألها؟ حقيقة نحس ما مرتحتش ليه، مش عارفة علاش. انا اللي راجل وزراني، عاد انت مرة غتدخلي مع الدار غادي يدوز عليك. ارى لي شي راجل معقول، ارى لي شي واحد شو كيهضر وما حاجبو حال. ارى لي شي واحد معقول. قلتي شحال العمر؟ 30 أو ما فوق. مغربي ما بين 30 32. شكون اللي مغربي عنده ما بين 30 32؟ البنت كان غيسكت لها قلبها. Oui، هي ما قاداش على هادشي، اسمح لي، خصك تشوف شي وحده نيت حتى هي واي واي باش ديرها ولا هات تقرد لامك الركبة. السيدة باقا مسكينه، باغا شي واحد يكون على قدها دريويش. اسمح لي، ارى لي شي واحد معقول ما بين 30 عام 32 عام، عتقونا بشي واحد معقول. اجي نشوفوا هذا السيد هذا. اللي كيبان ليا باغي يطلع تتلقاه داير privé. ما عرفتش كدير كونطات privé، واش كتذبحوا فيهم، كتسلخوا، واش كدير انت؟ علاش كدير privé؟ علاش زعما نلوح شي حاجة وما يشوفوهاش؟ ما تلوحهاش وهني راسك، ساهله، ما تلوحهاش. مالكم معقدين؟ مالكم حكا خصني نلوح ال post ديالي ما يشوفوهمش، وما تلوحهاش انت وهني راسك. فهمت؟ هاد صحاب كونطات privé والله ما فهمتهم، انا ما فهمتش اش ما مازال ما بغاش يتفهم لي فينا هو ال logique عند هاد النوع ديال الناس. ها انت هو الجمال، تا هو privé. يلا اجي انت نشوفك انت. اطلع. يلا بغينا عا شي واحد يفرح الوجه. الو، السلام عليكم السي الفقيه. الدريه راه غنزوجوها، خصنا شي واحد نعطيو يكون مشو يكون يبان عليه الزواج، يبان عليه الزواج. شي واحد نيت اللي يكون شوية باين، شوية ضاوي. ما يمكنش حنا راه غنجيو السيدة مازال بغاتو مغربي، ايوا راه لي شي مغربي يكون نيت مزيان ما بين 30 32. طلع اخويا. السلام عليكم. اتق الله، اتق نفسك يا عدو الله. هاد الحمر هادو ما بغاوش يعطونا بالثقة. هبط اصاحبي، دابا نقول المقدس. هبط اصاحبي بحالك. الله يا عدو الله يا مجرم هبط الله. على الزبور امك، هبط هبط يا عدو الله. وهبط اصاحبي، انت راك انت عدو، انت داك الصوت، هذاك الصوت. ان انكر الاصوات لصوت الحمير. يا ربي اللي قالها. المجرم. شتي لا كنت فاسد، غنبغي نبقى فاسد بهذا الصوت. ان انكر الاصوات لصوت الحمير، ربي اللي قالها في القران. اتق الله يا عدو الله. شتي نكون كنلبس string غنولي نخرج بفرشه. سيرين على زبور امك خامج تاع بوك. ارى لي شي واحد اصاحبي معقول ما بين 30 32. اش عباد الله، وقت ما يسهل عليا سيدي ربي يخرجوا لي هاد لا حول ولا قوة يا ربي السلامة. ودابا هذا ما سهران معايا من قبيلة، ما يمشيش يرقد. تنتقى الله ولا ما انتقاش لاش ضرك انت غتخشى معايا في فرتي. غيسولوك في بلاصتي. اش بيني وبينك؟ نتوما ماكم ما كتدخلوش في الجهة اللي ضراكم، مالكم نتوما ماكم. اتقوا الله الله. كون عا ما دويتيش، ما عندوش كتضرب فمك ولا نمشي جهة اخرى. ارى ليا شي واحد معقول ما بين 30 عام 32 ونصراني، ما تلقاش يمشي عند النصراني يقول لي اجي للكنيسة، ولا علاش ما جيتيش تصلي، ولا علاش ما جيتيش تدفن معانا انطونيو، ولا كل داير في راسو. ناس كتخدم، ناس كتقرا، ناس دايرة في راسها. غير حنايا اللي دار شي جوج زغبات هنا، دار جوج زغبات هنا، ودار شي جوج وكرط ال moustache وكحل عينيه ودار مسواك في فمو، توحل معاه العقل خاوي زرق. والله ما يعرف يخرج عملية رياضية، ما يعرفش. مكلخ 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 مكلخ، جاهل ديال الخلا، مكلخ، عارف غير جوج جمل. اتقي الله اخي الكريم، صافي. هذا جوج كلمات عارفهم، اتقي الله واخي الكريم. اتقي الله الا شافك ما حاملكش وغادي واصل غيقول لك اتقي الله. اخي الكريم الا كان شافك شي مصلحة وبغى يرقعك كيرقعك بهذيك اخي الكريم. سير قلب على راسك جهة اخرى، بقيتيني انا حافظكم. سير قلب على راسك. ارى لي شي ود الناس ما بين 30 عام 32 عام. يلا شكون اللي مهتم بهاد السيدة؟ عاودها بنتي النداء ديالك، عاودي. سميتي فريال، 26 سنة، نعيش في تونس. هذا كل شيء. بغيت شخص يكون في 30 وما فوق، يكون مغربي أكيد. يكون مغربي. يكون مغربي. واخا طلع اخويا. السلام عليكم. السلام خويا. كي داير خويا الفقيه؟ بخير الحمد لله. كاميرا خويا. الله يحفظك ليا. لقيتني ناعس يلاه كنصلي القران. والله حتى انا من les fans ديالك ومن المعجبين ديالك، وكنتمنى لك مسيره موفقة انت وجميع les amis اللي معاك والظريف والاخوان كاملين. وانا خويا الفقيه من المتبعين ديالك، كنحبك بزاف. وانت اختي الله يسهل عليك، الله يعمر ربي يسهل عليك. فقيه انا راه ديما معاك. شكرا لك بزاف، وراه غيطلع نسلم عليك وصافي خويا الفقيه. شكرا الله يكبر بك، الله يحفظك ليا، الله يعزك. شكرا. السيدة تتقلب على شي راجل مغربي، هي تونسية وبغات شي راجل مغربي ما بين 30 عام 32 عام. شكون اللي مهتم بها يكتب. يلا سميرة، شكرا اختي. السلام عليكم. كاميرا خويا. مرحبا خويا. شحال في عمرك؟ شحال غير الضو خويا الفقيه، اسمح لي. شحال في عمرك قول لي بعدا. انا في عمري 35. تفضل. اسمح لي غير دقيقة، انا مازال مازال عشقك في البال. سميرة ديروا abonner لهاد سميرة، ديروا لها abonner هاد السيدة الله يعمرها دار. صيفط لك امير اخويا فقيه. تابونوا مع هاد السيدة سميرة الله يحفظكم. الناس اللي معايا ديروا لها abonner. شكرا سميرة اختي. تفضل اخويا عبد العزيز ياك. واخا خويا عبد العزيز تكون غتصنع هاد الكاميرا كون درتيها. انا خويا تندخلها هي صيفطها لي خويا الفقيه. درتيها وحيدتيها ما فهمتش. ما فهمتش انا تنبرك عليها. دير واحد القضية، هبط فحالك، هبط. نقدر نقول نخرج شي كلمة اللي غنغرق فيها انا وياك حتى الغدا عند الله وتخاد عليا، نكون داخل الجنة وهاد الكلمة هي اللي توقفني. اللهم غهبط، الله يرحم ما خصنيش. هبط بحالك. سيده تونسية تتقلب على شي راجل ما بين 30 عام 32 عام. الا كان شي انسان مغربي هي مهتمة بمغربي. بلاتي طلع انت. السلام عليكم. كاميرا خويا. السلام. نشعل غدو. كتعاود عندك الهضرة. نشعل غدو. شعل الضو. نلبس غير حوايجي دقيقة شوية. اويلي عريان. ويلي عريان قريان. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بخير اخويا. داير فقيه هانيه بخير. مسح الكاميرا، حط التليفون بحالنا، تكي على شي بلاصة وريح. مسح الكاميرا بعدا. لا عمرك دير صبعك، شو كي ولات دايرة كلها كتعلكها. الدجاجة الا بغينا نمسحوها اش كنديروا لها؟ كنديروا صباعنا مزيان دابا نطبعوها. ضروري دير ممساحه وكريريطه كتكرط كتبان هكا. كدير الكاميرا تاهي ملي كدير صبعك كتزعلكها. اسميتك مزيان دابا؟ سميتي خالد. خالد شحال في عمرك؟ 35. 35. في ساكن؟ انا من المغرب ساكن في اسبانيا. هاد السيدة مهتم بها؟ مهتم بها خويا. مرحبا. يلا هضر معاه. السلام عليكم. السلام. داير اختي هانيه مزيان؟ الحمد لله كلشي مزيان. هذا شرف لينا لخوتنا التونسيين. مرحبا. الله يحفظك اخويا، الله يحفظك. كلشي مزيان؟ كلشي مزيان. قل لي منين من المغرب يعني من المنطقة؟ انا اختي من مكناس. من مكناس. إيه كنعرف بزاف ديال الاصدقاء من مكناس. مرحبا. إيه باش نقول لك عادي، عندك غير حاجة تحب مبلي ولا لا؟ ما مبليش الحمد لله. تنصلي الخدمة، لا تدخن لا تشرب، صلي ما تندير حتى حاجة، تنصلي. واه مزيان. متزوج قبل او كنت يعني؟ واه déjà متزوج وعندي الولد. الحقيقة انا ما بغيهوش يعني، ولكن الولد ما عايش معايا، عايش بوحدي. يعني انا ما بغيش شخص متزوج. اللي بغيتي اختي ماشي مشكل. ما بغيتيش ماشي مشكل. هاني اختي يلاه الفقيه طلع لي في راسك. الا بنت الا كاينه شي وحده انا في. علاش ما بغيتيش؟ قال لك هو متزوج ومطلق وعنده ابناء. وانت مالك؟ حقيقة شكون يطلع هاد المونيكا هادي؟ ربي بغيت لك غباره. انت ما قلتيش لي هاد الهضرة في الاول. انا الان وين يعني جتني فكرة اني نسال هذا السؤال، ما جاش في عقلي من الاول. هاكا. يعني ما خصوش يكون فايت مزوج. ايه. شكون اللي ما فايتش مزوج ومغربي وعنده ما بين 30 32 يكتب، ما يكونش فايت مزوج. راه المشكلة شحال من واحد كيكتب ليا انا وهو ما عندوش 30، راه غطلع عندي هنا غنحسن لك بلا ما نحيد لك الوجود ديالك ملي كاين. انا كنقولها لك راه كتب كيما بغيتي، طلع عندي هنا غتحصل. انا نقول لك شكون اللي عنده ما بين 30 32 30 32 وما عمره ما تزوج. بحال دابا هاد نور الدين كيكتب ليا انا وهو داير privé. ما فهمتش اوليدي نور الدين ملي بغيتي نطلعك. ملي غنطلعك يا وليدي نور الدين؟ هو داير privé. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله خاصة. كسي مزيان؟ كاميرا خويا. مرحبا. كبير خويا معاذ مزيان؟ الله يكبر بي خويا. يلا مرحبا. مزيان دابا كنبان. يا خو فقيه من المغرب. مغربي منين؟ يوسفية تعرفها؟ اييه. تحياتي خو فقيه. قول لي شحال في عمرك؟ 35. مهتم بهاد السيدة؟ الا كانت مهتمة بيا نهتم بها. هضر معها تفضل. السلام عليكم. السلام. واش بيك؟ راكي باهية؟ الحمد لله كل شيء مزيان. الله يحفظك. تحية لناس تونس كنحبوكم. حياك الله. من وين من المغرب خويا؟ ما تعرفيش هاد المدينة اللي غنقول لك، ولكن نقدر اليوسفية تعرفها؟ لا ما نعرفهاش، أول مرة أصلا نسمع بها. قريبة لمراكش، مراكش آسفي. اش قلت قداش عمرك؟ عمري 35 عام. 35. متزوج قبل ولا؟ لا ما متزوجش، ما نتزوجش، باغي ندير تونسية إن شاء الله ولا جزائرية، الحلم ديالي. مزيان. وين غير السلالة؟ ها؟ تكمي أو تشرب؟ لا ما نكميش وما نشربش. مزيان. تصلي؟ تصلي. ايه معقول. اش دير في حياتك؟ اجي بغا نسولك. مرحبا. ياك ما مسنيفي؟ لا اقسم بالله ما كندير شي حاجة خويا فقيه. حيت بنتي لي عا كترطى. اللي شاف هاد الزيارة غيترطى. سير فقيه. الزين باهي. راه بغينا نغير السلالة المغرب، بغينا ندخلو شي يجي، بغينا تاعنا هما كحلوها حنا نبيضوها. ياك هما بغا يكحلوها حنا غنبيضوها. شكون اللي كحلها؟ واه وين السي فقيه ما على بالكش؟ هبطينا على الزبور امك الهرقاوي. هبطيت انت الله يرحم والدين، خلينا معكم زوينين. هبطيت انت تجي دينا اخبارنا هنايا، خلي هادشي بينا، هادشي اللي تبلينا بين نسمعوه غير راسنا، ما يدخل معنا في حد، تنكونوا فرحانين وناشطين عاد يجيو عندنا.